خلاص أنا طلعت جميلة جدا. أهلا أهلا يا مدام، أهلا أهلا اتفضلي يا مدام، اتفضلي. شكرا. عملتوا ايه الأكل؟ يا مدام بدك الأكل؟ يعني الحمد لله خدت شاور جميل يا مدام، انتي طالعة تحفة. شكرا ليك يا سامر، والله بحبك اوي. اتشرفت دائما انت واختك. شكرا. وهنتهي الأستاذ يا مدام المساء إن شاء الله قريبا يا ربي. أنا لازم أروح أتفرج على التلفزيون بتاع الغرفة. يلا مع السلامة. يلا مع السلامة، باي. هتنكيش ولا لأ؟ لأ طبعا ما هتنكيش. أنا حلوة جدا كده. واو جميل. أنا حلوة. خلاص أنا جبت شغل التلفاز. يلا. واو جدا. كنت أنا مشهورة جدا من لبست ده اللبس الجميل. هو ده اللبس الحلو بتاعي من نشر على التلفاز. كل العالم حبيته. ده اللبس. أشكر ربي أني أنا يعني كده جميلة جدا. وهو التلفاز حلو جدا. يا رب تيجي يا خالتي بسرعة. ما جتش. متى تشوفها من زمان انتي خالتي. يا ربي حبيبي اشتقتلك جدا. مجتش من السفر لحد الآن وأنا اشتقتلك جدا. مش يوم. واو أنا جميلة جدا. افتحوا الباب افتحوا الباب. أنا رايح افتحوا يا مدام، أنا رايح. أهلا يا أستاذ، كيفك؟ الحمد لله على السلامة. يا رب تكوني بألف خير. شكرا لك يا حبيبي. انت فين هادي زوجتي دي المقرب؟ دي بالشور يا أستاذ. مدام فين بنتي حبيبتي؟ اتفضلي يا أستاذ معايا، اتفضل. أهلا يا سلمى، كيفك يا سارة؟ الحمد لله يا أستاذ. وكيفك انت؟ الحمد لله على السلامة. والله الله يبخرك. شكرا. الله يسلمك والله. تفضل يا مدام. دي عصبية جدا من ريحتي لحد الآن. قلب وجهها مثل الزراب، معصبة دائما بالوش. وإذا جيت تضحك وجهك لي إني اشتقت لك جدا وعصبتني وخليتها زوجتك تسويها خدامة. يا ربي أنا بابي. وأخيرا
يا بابي يا حبيبي. خلاص يا حبيبتي. اقعد يا بابي. بابي كيفك يا بابي؟ انا اشتقت لك جدا يا بابي. والله يا بابي انا يعني حبيتك جدا. انت صحيح قال ده الخدام ايه؟ انت عملتي زوجتي لخدامة؟ انا عملتها كده. عندك مشكلة يا بابا يا بابي ولا حاجة يا بابا؟ لا يا حبيبة بابا، بس يا حبيبتي كيف تعملي كده أمك؟ لا هي عدت حدودها كتير كتير كتير، وأنا كيف مش أعملها كده؟ لا لازم أعملها كده، تستاهل. خلاص أنا آسف يا حبيبتي، أنا آسف والله سامحني. خلاص يا بابي أنا مسامحاك، وأخيرا جيت. أنا اشتقت لك أوي يا بابي، والله يا بابي أنا مصدقتش أنت جيت. يا حبيبتي هذا في التلفاز. والله أنا بحبك يا بابي جدا. أنا جعان هسه وبترتاح. تفضل يا بابا على السرير بتاعي يا بابي. أنا بحبك أوي. تصبح على خير يا حبيب بابا، يا حبيبة بابا. يلا يا حبيبتي قولي لهم يعملوا لي أكل، أنا تعبان جدا من الشغل. خلاص يا بابا لا تقلقش، هسه أقول لهم. ترى بتساعد علينا، أنا لا تقدر هنا. خلاص تقتلوا لي أنت يا بنتي ما زبري كده. خلاص تعال بدي أتكلم معك بالمطبخ. اعمل البابي أكل لذيذ، هو جعان جدا جدا. بابا يلا نعم يا مدام يلا. بابي ارتاحي يا حبيبة، يا حبيبة بابا، يا حبيبتي فيني بحالي بدي أنام شوي. أنا هخليك وأنا رايحة. يلا حطوا الأكل بالواد. مدام ياخد الشاور حلو جدا. وش النحس بكره أصلا زوجته أصلا، بس أنا بحب علامات عندي فلوس كتيرة جدا وغنى. لما الواحد شي يسمع أنا مش هغير ملابسي، أنا كده جميلة وحلوة. بس أهلا يا بنتي انتي. أهلا. ايش اللبس ده؟ ده شو التركي يا بنتي انتي؟ لا دي تركي أنا لنفسي وانتي مالك. ولا أقولك هسه أجيبلك واحدة. تعالي معايا بس لا لا تنقديش بابي. جابوكي؟ أبوكي والله جاء؟ اوكي يا حبيبتي في ايه؟ خدي يلا. بس دي قديمة جدا ومش حلوة كمان. بكيفك، بس انا مش شرط دي الاشياء بتاعتي، دي بتاعتي انا لوحدي. دي شوية حمرا يا بنتي انتي. انا شوف على الجمال بتاعي. من قالك تحطي ايدك على الحمرا بتاعتي؟ انزحي يلا. لا مسحتيها. انا عجبتني دي الحمرا. دي مش حمرتك، دي حمرتي انا. تستكترك يلا. تهبن وشي يلا. يعني لا انا فيش. نعمل الاكل يعني كيف حاجة انا عملتها. احنا اسفين جدا. عملت لك المدام شاي، تفضل. يا بابا تفضل اقعد هنا. شكرا يا حبيبتي والله تستش. يا بابا تفضل عادي. يلا اعملي لنا اكل بسرعة يا بنتي انت يلا. الاستاذ جيعان وهيموت من الجوع. يعني انا لا اشتغل ليل نهار تيجي تقولي اعملي اكل تاني؟ يا عم اسكت بقى انا بعمل كويس جدا. مش شوفش ده الطبق وسخ ايه ده؟ الله يكرمك. تفضل يا اخي.
والله ودي يا عم. خش على الفطير. ايه فطير يا بنتي؟ اسكت خالص، امشي يلا نمشي. استاذ عملت لك الاكل. شيل ده وانا مش بدي اصلا. واو، ده الاكل المفضل ليا، شكرا يا بنتي. لا، قلت لهم بس يعملوا اكل، مش قصدي كده يعني. لا يا حبيبتي، انا بحب الاكل ده. شغل التلفزيون. والله انا اشتقت لك جدا بالشغل. يا رب، كيف لذيذ يا بنتي. انا بحبك اوي يا بنتي. يلا يا حبيبتي. ايه بابا؟ بنتي اروح انا كده واعمل الشيلة دي الأغراض. يلا يلا خلاص، يلا يا بابا. شيل الأغراض بتاعت الموت كده. اهلا اهلا يا زوجتي. اهلا. انت جيت؟ مش انت كنتي فين يا ستي؟ من جيت؟ انا كنت بس بحورت بنفسي. انت تجي. انا قلتلك هو جاء، انت ما تعرفيش اصلا بابا جاء. انت اتفاجئتي من قلتلك بابا جاء. بابي جاء ها؟ لا لا، مش قصدي كده، مش قصدي كده، انا سكت. خلاص يا بنتي. شو رأيك تقرا معايا مجلات؟ وانا اشتقت لك قوي جدا. مش معنى النشرة دي يا حبيبتي. انا اسف جدا، بس حاسه اني جيت على البيت حاجه اشوفكم. بس انا هسه اروح الشغل بتاعي، وانا اسف جدا يا حبيبتي. روح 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 يا حبيبي. مفيش اي حاجه. تسكتي خالص يا بابا. بس ليه؟ انا اشتقت لك وانا عبالي تاخد اجازه. خلاص بكره هاخدلك اجازه. بس يا حبيبتي فيني اروح على الشغل تاني. خلاص يلا روح بقى. انا بس احبك قوي جدا. بس سلامتك يا رب. شكرا يا حبيبتي. انت ليه اتفاجئتي من جه بابا؟ فيكي ايه؟ ما بلاش شي كده العوضي. اسكتي، لا تتكلميش كده على بابا. انتوا شلتوا الاطباق؟ احنا يا مدام شيلوها، يلا شيلوها. بس انا جاي وراك يا مدام. بس ايه عليا يا مدام؟ كل حاجه بدي اقول لكم اياها. كل حاجه يا ربي. انا نايمه. يا ست اختي ده. اهدى اهدى على ملاك. فيك ايه يا بنتي؟ انت فيك ايه؟ انت فيك ايه؟ ركبتي على وشك من الدور ده. فيك ايه؟ انا تعبانه واشتغل وانضف واعمل حتى كده. انه بقى اطباق اغسليها تاني. في يا اختي. لا، ده كتير، والكتير يسوي الترير. يا بنتي اسكتي خالص. والله تيجي المدام تضربك. والله والله يا بنتي. تمام كده. تعالي اشتغل معايا. انت من جسم. خلاص يلا خدي ده. جيبي يا عمي ده. اتفضلي ده. انا تعبانه جدا من ورا الشغل ده، وانا تعبانه جدا. وده يا اختي انت ده شغل. اسكت خالص، اسكت خالص خالص جدا. يلا. الحمد لله. هقعد ولا مرة واحدة عبالك مش قعدت. اسكتي خالص. تعالوا يلا هنا، تعالوا تعالوا يا ولاد. جزمة. روح شوفها يا ابني، شوفها. نعم يا مدام، في ايه؟ نظف الحمام يا ابني. الجزمة يلا. انا كل حاجة لازم انضفها. انتي بنتي انتي تعالي. نعم يا مدام، نعم يا مدام. والله تعبت. اسكتي خالص. تعالي يلا اقعدي جنبي، هتتكلم معاكي في حاجة. جبتي ايه؟ جبتي داك؟
ليه كده اصلا؟ ليه كده؟ مدام مين داك يا مدام؟ والله شلحتي قلبي. سبتيزو كده. انت جابك من السفرية، انا عبالي هتضل شهر شهرين، لا قادر كده يوم وبعدين جه. ايه ده؟ انا مش بدي اصلا يجي. اه يا مدام بعمل له ايه مثلا؟ ارقص له مثلا يا مدام؟ والله تعبانة، بدي اقعد. انتي قاعدة كده خلصوا بقى. اسكتي، انا بدي اتكلم معاكي. انا مش هتكلم معاكي يا بنت انتي. يا مدام في ايه؟ ويا ربي انا كنت بدي اشرح الشعر ليك يا اصلا. نظفت الحمام من الجزمة. نظفته يا مدام فيكي ايه؟ على المطبخ يلا. يا سالم يا سالم تعال هنا تعال. يا ربي نام يا مدام. يلا يلا روح اغسل لي الملابس بتاعتي هنا يلا يلا. يا مدام يا مدام والله لسه بغسلها. كويس يلا يلا. طب ايه يا ابني؟ تعال شغل لي تلفزيون يلا. يا ربي بقى. يا مدام اغسلي ديك يا ربي. انت فين رايح؟ اغسلي لي المدام الملابس. خلاص يلا روح. والله حرام عليكم والله، لازم فينا كده. خلصت كلام يلا روحي خشي من وشي يلا. انا لازم اروح. انتي ليه كده تعبانه؟ شكلك تعبانه. دي المدام جولي وانا مفهمتش حاجه يا مدام. بس تقولي ما فهمتش اي حاجه. بس تعالي معايا يا حبيبتي تعالي. بس تعالي نامي هنا ارتاحي شويه يا حبيبتي ارتاحي. خدي يا البنتي تعبت. خدي يا ربي. ارتاحت وانا مش ارتاح. حرام عليكم يا عالم يا ناس، انا تعبان كمان. بس مش اختي بس يا ربي. لا قاسي جدا. غسلت الغسيل يلا روح وديه. ها تفضلي يا مدام اللبس بتاعك. جيب يلا. تعالي البنت دي. تعالي قومي يا حبيبتي قومي. غيري الملابس بتاعتك يا ربي. هجيب الشورت بتاعي يلا. الشورت ده ده كده اجمل. راح اغسل دي الملابس بتاعتها يا مدام. والله ده كرم منك والله. لا اسكتي خالص غير. يلا اغسل لها الحذاء بتاعت الشغل يلا. يا مدام انا كمان تعبان. حرام عليكي بقى حرام عليكي بقى. انت بتعذبيني كده ليه؟ اسكت خالص يا ربي. ايه يا ابني؟ روح اغسلها يا ابني. فيك ايه؟ بالراحة تاني انت. راح اغسل ملابس اختي. يلا روح خش. يا ناس ارحموني من دي العيلة. اطلبي بقى يا ربي. خلاص خلصت خلاص. إذا عجبكم الفيديو حطوا لايك وتشتركوا في القناة حتى يصلكوا كل جديد من قناة التدريس. وأنا لسه طولت القصة شوية بس إن شاء الله تعجبكم.
يعني شوي مضحكة يا جماعة إني قلت أعمل لكم الجزء السابع، هسه إن شاء الله أعمل لكم الجزء الثامن إن شاء الله إذا بشر ولا اليوم. مع السلامة. حطوا لايك تشتركوا في القناة حتى يصلكم كل جديد من قناة تتراس، ويا رب أعمل لكم الحلقة الثامنة. بس الصراحة اليوم تعبوا بتاعنا شغل يا جماعة. حطولي قلوبة، حطولي لايك كتيرة جدا على الفيديوهات بتاعتي، وتصلكم كل جديد من قناتي. وباي. وإذا بدكم تعرفوا إيه الخدامين إيه يحصل فيهم من نعتني بالبنت ومش نعتني بالولد، راح تشوفوا الحلقات الجاية المضحكة مع قناة توتي رارز. تشتركوا في القناة حتى تصلكم كل جديد. وأنا اسمي سارة يا جماعة، اسمي سارة. بس حاجة مضحكة جدا الحلقات الجاية. وبس باي.